الحادثة. زينة أيت لامين وعبد الرحيم فيلول. كانت سيارة النقل المدرسي منتصف هذا اليوم في طريقها نحو القنيطرة عندما فقد السائق التحكم في المقود بسبب السرعة. تهشمت 5 سيارات كانت في طريق السائق الأرعن. شبرت اليمين ديالي وجا هذيك الطوموبيل ديال المدرسة مضوبل وجا عندي نيشان. وجي من لهيه. انا كنت لهيه، جيت من لهيه، اليمين ديالي شبرته وجا من المدرسة مضوبل وجا عندي نيشان. لولا حسن الحظ لتطورت الأمور إلى الأسوأ. السرعة والتجاوز أسباب مباشرة لهذه الحادثة. هاد السيد هادي جايب السرعة أخويا، جايب السرعة، هز الدراري الصغار وجايب السرعة. هاد تقريبا جايب شي 100 في الساعة وهز الدراري الصغار ديال الروض. دخل فينا من اللور، أنا الحمد لله ما وقع ليا والو، شي حاجة ماشي grave، ولكن راه وقعوا 4 ديال السيارات هنا، راه c'est grave. جاي double والمنطقة ماشي ما مسموحاش لل double، جاي double. أنا جاي من الرباط غادي للقنيطرة. أدت الحادثة إلى إصابة 9 أشخاص بينهم 4 أطفال ومرافقتهم بجروح خفيفة، نقلوا إلى مستشفى مولاي عبد الله بسلا. المقاومة.